السلام عليكم خوتي خواتاتي، جيتكم اليوم بهذا الفيديو الجديد باش نشرح لكم هذا الموقع من اجل جلب الترافيك للموقع ديالكم ولا المدونة، من اجل تحسين الوجود ديالو في محركات البحث. دونك بالنسبة للتسجيل فهو سهل جدا في هذا الموقع اللي هو autohits.net. دونك كنكليكيو على سانسكرير، كندخلوا لادريس ايميل البسودونيم باش غادي تخدموا المود باس، كتكونفيرمي المود باس صافي، وكتكوشي ديك جاكسبت لي كونديسيون دوتيليزاسيون d'autohits.net وكتدوز كود كابتشا جو نو سوي با ان روبو صافي تدير كري ان كونت. دونك انا غادي ندخل الكونت ديالي ونعاود نرجع لكم. دونك كيف ما كتشوفوا هذا هو الكونت ديالي، عندي 766130 نقطة. طريقة العمل فيه جد سهلة. كندخلوا الابليكاسيون، كنجيو هنا لتحت كيعطيونا لي زابليكاسيون لي ديسپونيبل بالنسبة الناس اللي عندهم ماك ولا اللي عندهم ويندوز ولا اللي عندهم لينكس. كتشوف الابليكاسيون اللي عندها علاقة بالجهاز اللي عندك صافي، وكتانستاليها وكتبدا كتصفح المواقع وكتجمع النقاط، ودوك النقاط اللي كتجمع كتحولهم للزيارات. بالنسبه لاضافه موقع كنجيو هنا للميسيت، هاد لابارتي هادي اجوتي ان سيت صافي، كيعطوك كدير هنا الرابط ديال المدونه ديالك في URL دو سيت، كدير رابط مدونه او رابط الموقع، كتشوف لا كاتيجوري ديالو. جينيرالمون تنديرو بي تو بي، تدير التايمر شحال بغيتي، مثلا 15 ثانيه ولا 20 ثانيه ولا 50 ثانيه، ولا شوف الوقت اللي بغيتي صافي، وكدير اجوتي ان سيت. دونك هنا ملي كان اجوتيو الموقع كتجي لهاد لابارتي ديال ميسيت. انا ديجا كنت زدت واحد الموقع ديال يوتيوب باش نشرح لكم كومون سا سباس. دونك هذا هو الموقع ديال يوتيوب. كتجي هنا لهاد البارامتر وكدير انفورماسيون اي اوبسيون افونسي. دونك هنا كيعطيوك لو تايمر شحال بغيتي، واش بغيتي تموديفي ولا لا، ليميتاسيون ديال لا فيتاس. اللي مهم هو هاد لابارتي ديال جيو لوكاليزاسيون. دونك هنا بحال مثلا بغيتي الترافيك يجيك من الولايات المتحده الامريكيه ولا لازي ولا لافريك، ولا باغ اكزومبل هنا كنديروا لافريك دو نور. دونك لافريك دو نور كيعطيوك هادو هما البلدان، مثلا كدير كتكوشي كتسيليكسيوني هنا الولايات المتحده الامريكيه، ولا كدير سميتو بارفو كتسيليكسيوني باغ ريجيون. كاينه اما كتسيليكسيوني البلد او لا كتسيليكسيوني لا ريجيون، مثلا لافريك دو نور، لافريك سنترال، ولا داك البلد اللي بغيتي. هنايا عاوتاني كاينه في هاد لي بارتي هنايا كاينه الا بغيتي واش بغيتي لا كاليتي دو ترافيك طالعه ولا لا، كدير ترافيك اوت كاليتي وي نو، كتزيد واحد 40 نقطه زايده. الا بغيتي تكاشي لو ريفيرير حتى هي سي غراتوي، كتكون اوفيسيالمون. شونجي لو يوزر اجون، هادي ما عرفتش ديالاش. الديفيلمون ديال لاباج واش بغيتي مثلا هذاك السيد فاش يطلع عنده الموقع ديالك تديفيلا لاباج ولا لا، كتزيد عليها حتى هي واحد 30 نقطه. ولا بغيتي لي كليك يكونوا لي كليك عندك في لاباج ديالك كتزيد 60 نقطه. وإلا كانت هي الرافريشيسمون دو لا باج عاود ترافريشها من جديد، هادي باقا ديال لوبسيون يلا زادوها جديده باقا اكسبيريمونطال. كيف ما تشوفوا لوبسيون راه غراتويت، كتدخل هنا وكدير وي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الموقع هذا. اوكي، كنشكركم على المشاهده والوقت اللي خصصتوا هذا الفيديو. بيان سور ما تنساوش تدعمونا بلايك وشي كومونتير وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. وبالنسبه للناس اللي ما ابونيش لاشين يتابوناو
ودعمونا بالبارطاج في لي جروب ومع الاصدقاء ديالكم. وإلا بغيتو نبقى نحط لكم فيديوهات فحال هادو على اللوجيسيالات باش كتجيبوا الترافيك للمدونة ديالكم، خليوها لي في التعاليق وندير لكم فيديوهات بحال هادو. وكنشكركم بزاف ونتمنى نشوفكم في حلقة جاية ان شاء الله.